مرحبا بك. ديت معايا ولدي صغير بحال هكا، صغير من هاد الوليد، وديت واحد التفاحه، ديك التفاحة شحال وهي تما ولا شي واحد كلاها، وتقول تفاح ولا شي واحد كلا ديك التفاحه. سبحان الله العظيم، تما غادي ديك التفاحة بارك بالك. مشينا غادي لفاس، هزيت ولدي معايا والمراة وديت ديك التفيحه، مشينا زرنا الحباب، قلنا حنا داك سيدي حرازم كاين، قلنا نمشيو في الربيع نتفسحوا شوية. ديت الوليدات، ديت الوليدات والمراة، جلست حتى واحد الشجرة، جبت ديك التفاحة اللي ديت معايا نقيتها عطيتها لولدي، واش ياكلها؟ زهقات له، مشات بحال التنيسه، مشات عند شي ناس اللي عندهم شي وليد بحالو وخفات قدامه بحال كان يلعب، هز هذاك الوليد كياكلها، مشى ولدي قلع له، هدا وليد ما تقلعالوش تفاحته هذيك، هذاك رزقو حتى غير حنا غير تسخرنا ليه. voilà انا بقى فيا داك الوليد ما سولتهمش موالي واش جاي، كتعرف سيدي حرام كيجيو الناس ما يكون في عميق ندهن ولا نضاب بلجيكا، بقى فيا اللي ما بقيت داك السعودي تاثر من هاد القصة هذا، كيشوف في الوعجبه بقى تيفكر، قال لي علوي ملي تمشي للرباط، كنا في الرباط، هو ملي كيجي من مكة كينزل عند واحد خليفة الدار ديالو، باش من كاين مكة كيكرمو كيعطيه باش مشى لوطيل، حتى داكشي اللي كاين. قال لي سير عندهم ما ينازل الحوايج تما، قول لهم يعطيوك واحد الخنشه ديال الميكا، انا غنهضر معاهم. مشيت لعندهم دق، خرج لي ولده ولد صاحبي، قلت له ودي السعودية حوايج هنا كاينين، راه ساكن على شي خنشه، قال لي كاينه، راه قالها لنا هاكا، عطاني خنشه ميكا كحلة، ديتها لداري حليتها لقيت فيها واحد الخنشه ديال ميكا، حطيتها ماشا حتى اللوينه هي حتى هو لقيت الخنيشه اللي خدك يا اللوين. حليت الخنيشات لقيت فيها خنيشات ديال شامبان، صويبنات كذا، قلت واش ندير انا؟ وانا كنلقى واحد البريوه حليتها، جبنا وريقات خضوطه جداد، ايوا قلت له عطاني تشاكات ويلي فين، وانا لقيت مكتوبة الاورو، الاورو شاكا يا اللوين، القردة شطحات. هذا مصطلح حنا كنقولوه في فاس، كنقولوا القردة شطحات، دوك الافلام القدام ديال طنجه، ديال طنجه والشيطان اللي كان كيدير له ديال المال. واخا انا قلت اورو، وانا مشيت عند واحد صاحبي عاد من فرنسا، عبد الحميد، قلت له الله يخليك الصرف ديال الاورو هذا، انت غادي لفرنسا عطيني الغالبة. جاك القدا قال لي الخدمة ما عنديش دابا حتى تحل البنكه، فلوسي دخلتهم للبنكه حتى العشية عاد تحل. قالت له شحال؟ دور معنا صاحبي شحال؟ 50 فرانك 100 فرانك شحال؟ هو قال لي لا 5 المليون ونص، 5 المليون ونص. ويلي 5 المليون. تفاحة تفاحة حتى جابهم لي في العشية تفاحة طان طان طان. مشيت لعند ولد بلاش تيبو كتغني على تفاحة، تفاحة هي جابت لك 5 المليون ونص، على ما ديتي ديك الساعة اللاحه جيب الفلاحة. مشيت شريت في جوج بيوت وكوزينه، قلت له حنا خرجنا تفاحة جابت. ملي مشيت لمكة فرح، قال لي باقي كتفاحه كنتفكرها، قال لي يلاه معايا، داني 5 étoiles، ما تبرعني تفطعت، يا سي النعيم يا كدا vitamine C بي تي مي خويا كدا البيت. الكنيسة طلعت شرب القهوة هنا، فرحت ما عرفتش بهذا الفرح. ملي كنت غادي جاتني 500,000 فرانك اخرى، قال لي عجبتني قصة التفاحة، قلت له التفاحة باقي كتميزي، قال لي عجبتني، قلت له زيدي باباك ديك الليفران عطيني التكه وانا نعطيك التفاحة. الصندوق كيلو تفاحة بكيلو. تفاحة نشاط نشنا على التفاح، بس انا ديما كنبغي التفاح، حتى المونادا كنقول لهم عطيوني التفاح، المونادا اللي اختك يا التفاح. وتبارك الله عليكم. الله يعاودك ابا، الله يعاودك.